سبحان الله بارك الله. سبحان الله. اللهم زد وزد. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. سبحان الله سبحان الله بارك الله. وكان الإنسان عجولا. سبحان الله سبحان الله بارك الله. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. سبحان الله سبحان الله بارك الله. اللهم زد وزد. ما شاء الله. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. سبحان الله سبحان الله بارك الله. ما شاء الله. وكان الإنسان عجولا. الله الله أكبر الله أكبر. سبحان الله. وكان الإنسان عجولا. ما شاء الله. سبحان الله بارك الله. وجعلنا الليل والنهار آيتين. الله أكبر الله أكبر. سبحان الله ما شاء الله. وجعلنا الليل والنهار آيتين.
مطلوب ما شاء الله. سبحان الله. ومحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. الله أكبر. سبحان الله. مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله. وكل شيء فصلناه تفصيلا. ما شاء الله. बहुत खूब. سبحان الله. بارك الله. بارك الله. وكل شيء